دونك ديك القضيه ديال كيقول لك الا بغيتي تجيب حسن خاصك تقرا اكثر، هضره خاويه. Today guys I'll be talking about the best study tips باش انك تطلع طون نيفو في القرايه دراسيكمون. Basically نريزومي لا كونفيرونس study less study smart ديال بروفيسور دكتور ماتي لوبديل who is a former psychology professor at Pierce College في واشنطن. هاد لا كونفيرونس كنت طحت عليها في بريمير اني ديالي في لافاك وكانت فريمون بدلت لي حياتي سون اكزاجيراسيون. كيفاش تقرا قل مي افيك بليس ديفيكاسيتي مي فيكو لا كونفيرونس فيها ساعه وبزاف ما يكونش عندكم ساعتين باش انك تجبد لا فيديو وتبدا تنوضي في الهضره ديالو كامله. قلت ندير ريزومي الكونفيرونس ديالو او ميم طون زيد داكشي اللي تعلمت ديرون سي ديرني راني في القرايه. I'm Ahmed Hamdi, so cette chaîne on lui making videos about economics, cours et concepts difficiles, des vidéos de productivité et des vidéos d'orientation. The first tip هي انك تخدم البريكس and rewards system, un système de pause et de récompense. Le concept est simple, vu que notre concentration كتكون في le sommet ديالها en moyenne عند les étudiants في 25 vers 30 premières minutes. Après la concentration ديالك كتبدا طيح بشويه بشويه، حتى par exemple après 3 ولا 4 heures كتحس براسك عينيك راك دوز على الكتابه ولكن حتى حاجه ما كتدخل. وهذا الشيء حيت نوتر سيرفو اي ان ميسكل ومين كيتكونسونطرا مزيان كيتكونتراكتا هذا الميسكل وكيحتاج انه يتغلاكسا باش انه يرجع لسا ميور بيرفورمانس اللي كيكون عليها في البدايه. دونك ديك القضيه ديال كيقول لك الا بغيتي تجيب حسن خاصك تقرا اكثر، هضره خاويه. البلان انك تقسم الخدمه ديالك لدي سيسيون قصار دو 25 30 مينوت وتاخذ ابري شاك سيسيون اون بوز دو 5 مينوت اللي كدير فيها شي حاجه اللي كتعجبك، تصنت لشي ميوزيك كتعجبك ولا تلعب في شي جو. المهم تبعد مره على داكشي اللي كنتي كتقرا. بحال كتكون كدير بحال هكا كتكون كدير جوج حوايج. اول حاجه كتغلاكسي الدماغ ديالك وهكا من كترجع تخدم الكونسونطراسيون ديالك كترجع للسونسومي وفحال هكا كتقدر تبقى كونسونطري واخا تخدم النهار كامل. ثاني حاجه كدير هي انك كتبرمج الدماغ ديالك على داك السيستيم دو ريكومبونس. باغ اكزومبل كتختار شي ريكومبونس كيف ما قلنا في الفيديو، هذيك لا ريكومبونس ديرها خاصه بالقرايه والخدمه، ما تعطيها لراسك تتسالي اون سيسيون دو 25 30 مينوت ديال الخدمه. بحال هكا كتكون كتونكوراجي دماغك بزاف ومع الوقت كتولي قادر دير دي سيسيون طوال ويبقى الدماغ ديالك كونسونطري بلا معيه واخا تقرا النهار كامل. and for you to track your progress كنقترح عليك سيت بلاتفورم واعره بزاف هي باش كنخدم بيرسونيلمون pomodorotracker.com. هي كتقاد لك كلشي من تو دو ليست، كتحسب لك بورسونتاج دو كونسونطراسيون ديالك في الخدمه وكدير لك دي ستاتستيك مع الوقت واش راك غادي كتحسن ولا لا. نمبر 2 create a dedicated study area. البلان اننا كنتاثروا بزاف لما نحسوا بالانفيرونمون ديالنا. داكشي علاش باغ اكزومبل الا بغيتي تقرا في بيتك وكانت الناموسيه ديالك في الاي سايت ديالك او لا شون فيزوال ديالك بلا ما كتحس تبدا تحس بالعيا ويبداو عينيك يتغمضوا والدماغ ديالك يبدا يتماوج عليك، حيت فحال هكا كيكون الدماغ ديالك كيريزيستي داك لونفي انه يمشي يتكا. علاش؟ حيت الدماغ ديالك تبرمج انه كيدخل البيت باش يتكا ولا ينعس ولا يلعب في شي جو وماشي يقرا. دونك دابا البلان هو انك اختار شي بلاصه في الدار ولا في المكتبه وديديها للقرايه، يعني ما دير فيها حتى شي حاجه من غير القرايه. من تسالي اون سيسيون تبغي طلغي على فيسبوك في لابوست ديالك نوض من ديك البلاصه تتسالي البوست ورجع ليها. بحال هكا الوقت مع الوقت الدماغ ديالك كيولي اوتوماتيكمون مع كتريح كتحس به واجد باش يقرا وما كيفكر في حتى شي حاجه اخر. وفي هذا النطاق كينصح الدكتور ماتي لوبديل باي ستادي لام تولي تشعلها من تبغي تبدا الخدمه وتطفيها من تبغي تنوض باش اوتوماتيزي الدماغ ديالك على الخدمه. يولي اون فوا تشعل ديك الستادي لام كتحس براسك صافي راك واجد باش انك تخدم. شورت تيب هي تيك افكتيف نوتس. دابا شي 3 دابا باش بديت كنحاول نحسن كونسونطراسيون ديالي باش ما نسهاش ديغون لا سيونس كامله حيت فريمون كانت ميزيرابل. والطريقه اللي كتبان ليا بارفيت هي الاكتيف ليرنين. ملي كتكون مخدم حاسه وحده يعني غير كتسمع كيكون ساهل بزاف على دماغك انه يسها، ولكن الا كنتي كتكتب دي نوت راه بلا ما كتحس كتلقى راسك كتتبع مع كل كلمه كيقولها البروف واخا تكون لا كونفيرونس بورين از فاك. البلان خاصك تاخذ از ماتش نوت از يو كان. شحال ما قديتي تاخذ ديال لي نوت خذ وبارتيسيبي. بحال هكا كتكون كدير الاكتيف ليرنين وكيولي من المستحيل انك تسها وسط لا سيونس. والتيب
اللي كيركز عليها دكتور مارتين لوبديل هنا هي انك تاكسباندي في لي نوتس اللي كتبتي جوست ابخي لا كلاس like literally right after the class as soon as possible. بحال هكا كتكون كتيري 100% من الكلاس وما كتضيع عليك والو. Number 4 summarize what you've learned. اي خصك تريزومي داكشي اللي كتقرا باش مين ترجع لداكشي اللي كتقرا ما تلقاش راسك كتعاود تقرا فيه من البدايه، تلقى راسك غير كتراجع ماشي يلاه كتفهم. وهادشي علاش كيقول our professor expand في لي نوتس ديالك right after the class. تسهل عليك لاطاش وتبقى فاسيلمون اجور السيمستر كامل. في اطار لي ريزومي كاينه واحد البلاتفورم خطيره سميتها mindmaster.com كتخدم بالكونسيبت ديال المايند مابين، الخرائط الذهنيه. باغ اكزومبل ملي انا كنبريباري الكونكور باستخيل راه كان خصني نبقى شاد في دماغي قبل لو جور دو كونكور اكثر من 22 ماتير، وكون ما هاد البلاتفورم كان من المستحيل نقدر ندير. علاش؟ حيت المايند مابين كيخدم بطريقه بواحد الطريقه باش كيسهل على الدماغ انك تفكر كاع لي كونسيبت. مثلا بغيتي تفكر لا فورمول ديال كالكول دي بروبابيليتي ديال لا لوا هيبر جيومتريك، ان الدماغ ديالك اش كيدير؟ راه كيبدا يجبد في لي دوسي، كيجبد واحد الدوسي ديال بروبابيليتي في دماغك فيه كاع داكشي اللي باقي عاقل عليه حتى في بروبا. ابخي كيحل دوسي ديال لي لوا ديسكريت ابخي كيقلب على هاد لا لوا. بحال هكا كتلقى راسك كتراجع فاسيلمون. الا بغيتي تقلب على شي نوسيون راك كتجبدها ديريكتومون. وهذا الشيء يوفر عليك الوقت بزاف. وكاين بزاف ما يتقال على المايند مابين. كاين فيديو خاص على ليفي ديال المايند مابين على الدماغ ديال الدكتوره هازل واغنر كتشرح فيه كيفاش تعاونها باش تاخذ الدكتوراه ديالها في الماتش في واحد تيدكس. نخلي لكم اللين ديالو في لا ديسكريبسيون، ونخلي باي ذا واي تا الكونفيرونس ديال ستادي سمارت ديال دكتور مارتين لوبديل اللين ديالها تا في الديسكريبشن بيلو. Number 5 use mnemonics when studying facts. صراحه صدمتني هاد لا ميثود ملي جربتها اول مره، حيت فريمون افيكاس لواحد الدرجه كبيره، خصوصا ملي كتكون كتقرا في الفاكتس. ان خصنا نفرقوا ما بين الفاكتس والكونسيبت. بحال مثلا كنقرا دابا على لي زورمون ولي زيفي ديالهم على السيستيم نيرفو. لو في ديال انك تعرف ليفي ديال الاندورفين على الجسم راه ان كونسيبت، اون فوا كتفهمو عمرو كيتنسى. ولكن لو في ديال انك تعرف سميت الهرمون راه فاكت ويقدر يتنسى لك في اي وقت، حيت ما كيتحطش ما كيحتاجش فهامه. يتنسى لك في اي وقت حيت ما كيحتاجش فهامه. دونك الفاكتس هما اللي فيهم شويه مشكل. انك نستعملوا الاكرونيمز بحال مثلا المهم دابا حيت كيتفرجوا الاكثريه كيتفرجوا فيها ايكونوميست. نقولوا باغ اكزومبل لي برينسيپ كونطابل يقدر تسول عليهم مثلا في شي اورال ولا شي حاجه ما تبغيش تلقى راسك عاقل على شي وناسي على الشيء الاخر. دونك كتقاد ليها دي زاكرونيم وقاد بهم اون فراز اللي ساهله بزاف. نعطيو باغ اكزومبل هما لي سيت برينسيپ كونطابل قدام. دونك دابا نديرو اكزومبل على الميمونيكس ميثود بلي برينسيپ كونطابل. شوفوا هنايا كاينه اون فراز ايميل بيرسوناليزي سا بريبا كونكور بريدامون اي كاميرون. هنايا عندنا لي سيت برينسيپ كونطابل. هنايا شنو كنحاول ندير؟ كنحاول كل برينسيپ اول حاجه خصك تكون فاهمو مزيان. ابري كتشد كل برينسيپ وكدير ليه اون لتر ولا دو لتر اللي هما اون فوا غادي تشوفهم غادي تفكر. بحال مثلا برينسيپ دو بيرمانونس دي ميثود اللي بصفر اون فوا غادي تشوف بي ولا بير غادي تعرف بلي راها بيرمانونس دي ميثود، حيت ما كاينش شي برينسيپ اخر كيبدا ببي وكاين تا هو في لي برينسيپ كونطابل. دونك بحال كتعلم بيرمانونس دي ميثود ببير. ابري كدير الخدمه لكاع لي برينسيپ. امبورطونس سيغنيفيكاتيف دير لها اي ولا اي ام. سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس تعلمها ب اس. اون فوا كونتينيتي ديكسبلوطاسيون تعلمها ب كون. اون فوا تشوف كون غادي تعرف راه كونتينيتي ديكسبلوطاسيون. كو هيستوريك كدير كو. المهم شي كلمه صغيره اللي غادي تقدر تقاد بها جمله. ابري ملي كدير الخدمه ليهم كاملين كتحاول تقاد بها جمله. هاهي كتعدي في البدايه غير اي ام بيرس اس كون وهادكو وبرود وكان مونا حاول تقاد بها جمله. في الاخر خرجت ليا عماد بيرسوناليست ابري با كونكور برودامون اي كالمون. بحال هكا شنو كنكون درت؟ كنكون قاديت جمله اللي فاسيل ا ميموريزي وجست لو في ديال انك تحفظها
راه سي سيفيزون باش انك تحفظ لي برينسيپ كاملين وعمرهم يتنساو لك، وبالترتيب دو بليس انهم بالترتيب. يعني الا كان خصك مثلا باغ اكزومبل تحفظ شي مره فاكتس بالترتيب، راه في لا ميثود راك تحفظهم فاسيلمون ديال بصح. يعني هاد لا ميثود واخا درتها دابا قبل 3 ans، لي برينسيپ طونطابل اي وقت تسولني عليهم راه نقولهم لك فحال هكا.